ما شاء الله. إن المسلمين الله كمال ما شاء الله. والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات. क्या मिठास आवाज में क्या मिठास है। والصابرين والخاشعين والخاشعات جمال والمتصدقين والمتصدقات. احسن احسن يا شيخ شعبان، حلوة ما شاء الله، صوتك حلوة. الله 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 ما شاء الله يا شيخ شعبان، والله كذا كذا كذا، ثانية مرة ثانية مرة ثانية ثانية مرة. الله الله الله، ثانية مرة كذا كذا كذا. الله الله كذا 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 يا مولانا. والمتصدقين يا واضح. والصائمين والصائمات الله الله
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. استمعوا استمعوا استمعوا. الله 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 الله، ما هذا الجمال يا شيخ شعبان. عوازمي ممتاز. الله حزن. الله الله اللهم ارزقنا يا رب. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثانية مرة كذا كذا يا شيخ شعبان. أحسنت أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. كيا عوازة. الله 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 الله، عطاء من الله. الله عطاء من الله والله. يا الله يا الله يا الله يا الله.
شعبان شيخ شعبان ما شاء الله. سورة العلق كذا ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هي الله الله. سورة الشمس. الله الله. أحسن أحسن. والشمس الله يحفظك. الله أكبر. الله الله. الله يا واضح. الله معجزة القرآن. والله أكبر. معجزة القرآن. والله سبحان الله. يا عجبا. الله الله. الله الله الله. बस ऐसे नहीं करो, मुंह पे आ रहा है। बस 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 बस। المشير صاحب كذا
قلبي يا قلبي. ليس عندي كلمة. ليس عندي كلمة. والشمس وضحاها الله الله عجبا. والقمر إذا تلاها الله الله اقرأ اقرأ طول الليل. والنهار إذا جلاها الله الله الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ما لهذا الجمال، ما لهذا الجمال، ما لهذا الصوت. الأستاذ بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن या कमाल। अल्लाह अल्लाह दिल शेर नहीं हो रहा है, खुदा की कसम सुनते रहे, दिल शेर नहीं हो रहा है। بسم الله माहौल खराब हो रहा है, तो गपशप कम करिए। الله سبحان الله سبحان الله. شوية شيخ غلوش، شيخ غلوش. الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. اقرأ اقرأ मैंने कहा थोड़ा और भी पढ़वा दो। اقرأ يا شيخ. ما شاء الله. اقرأ الله. اقرأ إيه؟ ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق لا إله إلا الله. ما هذا الجمال. الله. كمان كمان كمان. ما شاء الله. والله أكبر الله أكبر. والله أكبر ولله الحمد سبحان الله ولله الحمد سبحان الله سبحان الله. ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق
هذا عن عوازدي كمال عوازدي. فتح الله عليك. الله الله تعال تعال قم. واقف غير نيام. اللهم لك الحمد كله.